في شباب كتير قوي وقعت تحت ضعف في خطية معينة، اتأيدت بيها وما بقتش قادرة تماما إنها تقوم على حيلها من تاني. ما هو بسبب الخطية اللي أنا اتلذذت بيها من البداية وحبيتها واتعودت عليها وأيدتني، أنا بقيت مش شايف ولا سامع ولا عارف أتحرك. ليه؟ لأن روحيا بقيت أعمى. أنا مش شايف الناس الحلوة اللي المفروض تبقى في حياتي. بقيت على طول اللي بيدخل الدايرة اللي أنا فيها ناس مضلمة شبهي. الشخص اللي مات بالحياة ده لا بيته مساعده ولا الدايرة اللي هو فيها مساعداه، لا أب بيشجعه ولا شايف اهتمام من أم أو من أخ. كلهم عايشين مع بعض ولكن كل واحد في وادي. انت قول له يا رب اكشف لي مين الشخص اللي ممكن يرفع عني الحجر ده ويجرني ليك. أنا دلوقتي بقيت متكسح. الشخص ده ممكن تلاقيه في شغلك، ممكن تلاقيه حد من عيلتك بعيد شوية، أو ممكن تلاقيه في بيت ربنا وسط خدمة، يكون إنسان مليان بربنا. مين من ولادك يجي يزق الباب بتاع القبر اللي أنا فيه دوت وياخدني ليك سحف، ما عنديش مشكلة، بس يجرني ليك لأن أنا مش قادر